السلام عليكم، ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ النهارده معانا حاجه سهله وبسيطه جدا. معانا النهارده طريقه حشو الكريب. احنا قبل كده عملنا فيديو طريقه عمل الكريب، هتلاقوها على القناه بتاعتنا. زي ما احنا متعودين كده، احنا اخر حاجه كنا عاملين الكريب وخزناه في اكياس وعلناه في الفريزر في اي وقت تطلعي منها. انا عن نفسي لسه مطلعه منها دلوقتي وسبته يفك شويه وبدات احضر بقيه المكونات. معانا هنا جبنه رومي وجبنه موتزاريلا وجبنه شيدر، عامله ميكس التلاتة على بعض. ومعانا هنا فلفل وطماطم، ومعانا هنا سجق. كنت عملنا برضو وصفة السجق بالبطاطس بالموتزاريلا، فده اللي اتبقى منها في التلاجة، فقلت يلا نطلعه نعمل بيه الكريب. ومعانا هنا خيار مخلل متقطع قطع صغيرة. تحبي تحطي خيار، تحبي تحطي زيتون زي ما انت عايزه. بس انا عندي في البيت مش بنحب الزيتون، فعشان كده جايبه خيار مخلل برضو، عاملاه بوصفه وهنزلها لكم فيديو قريب ان شاء الله. ومعانا هنا مايونيز، ومعانا هنا كاتشب. تمام. ومعانا هنا جبنه بلو شيدر. الجبنه البلو شيدر دي بقى بيبقى تركايه كده في الكريب فظيعه. خليكم معايا خطوه خطوه وهنعمل كل حاجه. وتاني اول حاجه بنجيب صينيه او جريل او شوايه اي حاجه يعني، وبعدين المتاح عندك، وبعدين بتجيبي عيش الكريب بتحطيه الاول كده يتحمص شويه من تحت، وبعدين تحطي عليها الجبنه البلو تشيز. بنجيب قطع، بنجيب السجق اللي كان عندنا وبعدين نحطه كده كقطع يعني. تمام. وبعدين بنجيب طماطم اللي احنا مقطعينها وفلفل، منكترش قوي الفلفل. وبعدين ميكس الجبن اللي عندنا، نكتر الجبن زي ما احنا عاوزين. وبعدين الكاتشب، وبعدين المايونيز. بعد ما حطينا المايونيز هنحط دلوقتي كمان الخيار اللي احنا مقطعينه قطع، ونبدأ بقى نتني الكريب بتاعنا بالشكل ده. اول ما ده يتعمل نقلبه على الجنب التاني يتحمص كويس. بصوا، بعدين حطينا هنا زي ما عملنا في الكريب اللي فات، حطينا هنا يتحمص شويه، وبعدين حطينا الجبنه دي يعني. وبعدين هنحط الفلفل الاول عشان يستوي شويه تحت، بعدها طماطم. تمام. بعدها السجق او الحشو يعني اللي احنا عايزين نحطه اي حاجه. ردي نقطعها قطع كده. تمام. وبعدين ميكس الجبن بتاعنا الخطير. بعدين قطع الزيتون، الخيار قصدي، انا مبحبش الزيتون. بعدين الكاتشب، حطينا الكاتشب والمايونيز. وبعدين بقى ناخد الكريب نطبقه بالشكل ده، نرجع نطبق ده بالشكل ده ونقلبه على التاني. ده كده الجبن بتتحرق عشان لما تقع بره.
هنسيبه بقى يتحمر شويه وبعدين نطلعه.